مزمور 22 لقائد المغنيين على نغمة آيلة الصبح. مزمور لداود. إلهي إلهي ليه سبتني بعيد عن خلاصي عن كلام الزفير بتاعي؟ إلهي في النهار أنده فما تجاوبش، في الليل أنده فما فيش هدوء ليا. وإنت القدوس اللي قاعد بين تسبيحات إسرائيل، عليك اتكل أبهاتنا، اتكلوا فنجتهم، ليك صرخوا فنجيوا، عليك اتكلوا فما اتكسفوش. أما أنا فدودة مش إنسان، عار عند البشر ومحتقر عند الشعب، كل اللي يشوفوني يتريقوا عليا، يفتحوا شفايفهم جامد ويهزوا الراس ويقولوا اتكل على رب يبقى ينجيه، يبقى ينقذه لأنه فرح بيه. لأنك أنت شدتني من البطن، خلتني مطمن على صدر أمي، عليك اترميت من الرحم، من بطن أمي أنت إلهي. ما تبعدش عني لأن الضيق قريب، لأن مفيش اللي يساعد. حوطت بيا تران كتيرة، القوية بتوع بشان حوطوا بيا، فتحوا علي بقهم زي أسد مفترس بيه زمجر، زي المية الكبيت اتفصل كل عظمي، بقى قلبي زي الشمع داف وسط مصاريني، نشفت زي حتة فخار قوتي، لزق لساني في حنكي ولتراب الموت بتحطني. لان حواطب بيا كلاب، جماعة من الاشرار حواطب بيا، خرموا ايديا ورجليا، اعد كل عظمي وهما يبصوا يتأملوا فيا، يقسموا هدومي بينهم وعلى اللبس بتاعي يرموا قرعة. أما أنت يا رب فما تبعدش، يا قوتي شهل لنصرتي، انقذ من السيف نفسي، من إيد الكلب حياتي الوحيدة، خلصني من بق الأسد ومن قرون البقر الوحشي، استجيب ليا، أبلغ باسمك إخواتي في وسط الجماعة، أسبحك يلي بتخافوا الرب سبحوه، ادوله مجد يا جماعة خلفة يعقوب، وخافوا منه يا زرع إسرائيل كلكو، لانه ما احتقرش وما رفضش مسكنت المسكين، وما خباش وشه عنه، لكن وقت صراخه لي سمع، من عندك تسبيحي في الجماعه العظيمه، اوفي بندوري قدام اللي بيخافوه، ياكل الودع ويشبعوا، يسبح الرب اللي يطلبوه، تعيش قلوبكم من غير نهايه، تفتكر وترجع للرب كل اواخر الارض، وتسجد قدامك كل قبائل الشعوب التانيه، لأن للرب الملك وهو اللي متسلط على الشعوب التانية. أكل وركع كل سمان الأرض، قدامه يركع كل اللي ينزل للتراب واللي معيش نفسه، خلفة تتعبد ليه، يبلغ عن الرب الجيل اللي جاي، يجوا يبلغوا بصلاحه شعب حيتولد بأنه عمل.